أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الثانوية العامة، أهلا وسهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنكمل كلامنا عن the implicit differentiation. But today we will solve some exercise on it. Example 1. ممكن يجيني تشوز مثلا ويقول لي if x squared plus y squared is equal to 1, then dy dx is equal, يديني letter A x, letter B 1 over y, letter C negative 1 over y, letter D negative y over x. هنا sorry x over y. طيب to answer this problem أولا هاخد الجيفن بتاعي اللي هو x squared plus y squared is equal to 1 وآخد d dx للتو sides. في ناس بتحب تكتب d dx لمين؟ للx squared الأول plus d dx للy squared equal d dx برضو للوان. طب لو عملت على طول عادي derivative of x with respect to x يبقى 2x, derivative of y with respect to x يبقى 2y dy dx is equal derivative constant 0. طب أنا عايز dy dx لوحدها، هنقل ده الناحية التانية يبقى معناها إن 2y dy dx is equal negative 2x. طب اعمل divided 2y يبقى dy dx is equal to what؟ هعمل dividing by 2 هتبقى negative x over y which is what? Which is c. Okay? And number 2. If x squared plus y squared is equal to 2xy, then dy dx is equal to what؟ فهديني a b c d. طب انا ازاي اجيب الاول الانسر بتاعتي؟ طبعا انا هنا لازم اعمل differentiation with respect to x، يبقى هتبقى derivative of 2x squared هتبقى 2x، y squared هتبقى 2y. خلاص احنا حفظنا الكلام ده. dy dx 2y dy dx. طب انا 2xy احنا قلنا ده product rule، يبقى derivative first 2 times second plus derivative second dy dx times first هكتب 2x هنا. طب انا عايز dy dx لوحدها يبقى هاخد الدي مع دي، وبالتالي هنقل بقى السايد ده الناحية دي، طب والسايد ده الناحية دي. طب هغير السايد sign of each one هتبقى 2y dy dx ده positive minus 2x dy dx. طب وهنا هتبقى 2y minus 2x عشان الواي عندي هنا هنقلها 2x بالبوزيتيف هتروح بالنيجاتيف. هاخد dy dx كومن هتبقى لي هنا 2y minus 2x equal 2y minus 2x. هعمل divided 2y minus 2x وهنا 2y minus 2x. I think that the same, then dy dx is equal to what? Is equal to 1. يبقى أيا كانت الإجابة، لو كانت هنا negative 1 أو هنا x over y أو هنا y over x يبقى هختار مين؟ هختار 1. مثلا number 3. If y squared minus 2 square root x equals 0, then dy dx is equal to what؟ ويديني برضو 4 اختيارات ايا كانت الاختيارات. طبعا انا عندي هنا y squared يبقى هعمل implicit differentiation. طيب يبقى انا هاخد d dx للتو سايدز. طب d dx للy squared هتبقى 2y dy dx minus. طب السكوير روت بعمله ازاي؟ minus 2 ماليش دخل بيه. انا عارف ان الديريفيتيف بتاع روت x هنا تبقى دبل 8
تايمز 1 اب يبقى هتبقى 2 تايمز 1 ب 2، ال 2 هتتكنسل مع ال 2 ودريفت في الزيرو 0 وبالتالي هتبقى هنا ايه؟ هنا 1 يبقى 2y dy dx هنقل 1 على روت اكس الناحية التانية. طب عايز اعمل ديفايدد ده يبقى اقول له dy dx equal 1 over root x divided to y. divided to y معناها ايه؟ يعني multiply over 1 over 2y. يبقى هعمل multiply بقى الريسيبريكال بتاعتها 2y over 1 هعملها multiply الناحية التانية. يبقى dy dx هتبقى بإيه بقى؟ هتبقى ب 1 over 2y root x. أنا الروت x ده لو أنا عايز أشيله من تحت يبقى هعمل multiply في root x up على root x down وبالتالي هتبقى 1 تايمز روت x هتبقى بروت x up وروت x في روت x هتبقى 2xy down. يبقى الإجابة بتاعتي روت x over 2xy. اختار الإجابة على الشكل ده لو مكتوبة عندي أو ممكن تكون هو مديهاني في السمبلس فورم يبقى بالشكل ده. الاتنين صح. يعني ممكن ألاقي مكتوب لي في الإجابة هنا 1 over 2y root x يبقى اختار دي. طب لو مكتوبة روت x over 2xy يبقى اختار دي. طبعا هو مش هيكتب لي الاتنين لأن الاتنين صح. طيب example تاني. طيب number 4 says the slope of the tangent to the curve xy squared is equal to 3 at the point 3 and 1 equals what of them. طب أنا عشان أجيب السلوب احنا اتفقنا إن السلوب هو نفسه مين يا شباب؟ هو نفسه دي واي دي اكس، يبقى لازم أحصل على دي واي دي اكس من الكيرف ده. طيب أنا عندي الكيرف بيقول لي اكس واي سكوير is equal to 3. طب اكس واي سكوير ده implicit differentiation يبقى هاخد الديريفاتيف for both sides. طيب هنا x multiplied by y squared يبقى product rule يبقى derivative first 1 times second y power 2 plus derivative second 2y dy dx مش هنقول تاني بقى times first times x is equal to derivative 3 0. طب انا هفصل ده او هعمل simplify يبقى y squared plus 2xy dy dx. طب بس هو قال لي هنا at مين؟ at the point 3 and 1. طب ال 3 دي عبارة عن مين؟ عبارة عن x coordinate وال y coordinate ب 1. يبقى أنا أشيل ال y وأحط 1 square plus 2 times 3 times 1 dy dx equal to 0. يبقى هنا 1 plus 6 dy dx is equal to what؟ 0. هنقل 1 الناحية التانية يبقى 6 هكتب هنا معلش يبقى هنا 6 dy dx is equal to what? is equal to negative 1 لأن هنقل 1 ده to the left يبقى هعمل divided by 6 يبقى dy dx is equal negative 1 over 6 which is what? which is B. ده بالنسبة للمالتيبل choice أو ال MCQ questions. لكن لو جيت في example number 2 وجه قال لي find dy dx 4 قدامي number 1 أي حاجة بقى فيها إيه؟ x sin y plus y cosine x is equal to 0 أو أي number. طب أنا عشان أجيب الفيرست ديريفاتيف هنا بعمل إيه؟ أنا كل الحكاية إن أنا باخد دي دي إكس للتو سايدز أو differentiate if implicit by differentiation implicit differentiation for both sides. x sin y ده product باينة يبقى first derivative first 1 times sin y itself plus derivative sin y cosine y good بس cosine y بس لا ده ال y دي function يبقى في derivative الانجل بتاعتي في الدي واي دي اكس times مين؟ times الفيرست plus التانية برضه product rule y times cosine derivative ال y هتبقى دي واي دي اكس
طيب تايمز سكند كوساين اكس بلس ديريفيتيف الكوساين تبقى نيجاتيف ساين تايمز فيرست تايمز واي ايكوال 0. رتب الكلام ده يبقى تبقى ساين واي بلس كوساين واي دي واي دي اكس، وطبعا هنا اكس كمان اللي هي دي اكس كوساين واي بلس انا عندي هنا دي واي دي اكس كوساين اكس هتبقى كوساين اكس دي واي دي اكس، اخر حاجه هتبقى نيجاتيف واي ساين اكس ايكوال 0. هو بيسالنا عن مين؟ بيسالنا على الفيرست ديريفيتيف دي واي دي اكس، يبقى اي حاجه فيها دي واي دي اكس هسيبها في سايد والباقي كله انقله، يعني ده مفيهوش هنقله بالناحيه الثانيه يبقى واي ساين اكس بالبوزيتيف. طب وده هنقله ماينس ساين واي. طب والباقي هسيبه زي ما هو يبقى اكس كوساين واي دي اكس بلس كوساين اكس دي واي دي اكس. طيب الخطوه اللي بعدها مين اللي متكرر عندي؟ اللي متكرر عندي دي واي دي اكس كومن فاكتور على طول، يبقى ناخد دي واي دي اكس كومن فاكتور. قلنا دايما نكتبها في الاول نكتبها في الاخر عشان انا بعمل ديفايدد اللي قدامها. يبقى مين اللي قدامها؟ انا عندي اكس كوساين واي بلس كوساين اكس. طب والباقي الناحيه الثانيه زي ما هو ما عملش فيه اي حاجه، ساين اكس ماينس ساين واي. طب هعمل ديفايدد على الكوانتيتي دي كلها يبقى دي واي دي اكس ايكوال البعيد عن القريب، القريب من دي واي دي اكس تحت دايما يبقى اكس كوساين واي بلس كوساين اكس واب هيبقى واي ساين اكس ماينس ساين واي. طيب اكزامبل تاني نمبر 2 ما يجي يقول لي اف برضو اكس cosecant y is equal to y cotangent x. Find dy dx. خلاص احنا حفظنا الخطوة، هناخد دي اكس للتو سايدز. خد يا سيدي أول حاجة أول ترم عندك x cosecant y يبقى برودكت رول. طب y cotangent برضه برودكت يبقى طبق البرودكت مرتين. derivative first 1 خلاص مش هكتبه يبقى 1 تايمز 1 عادي تايمز كوسيكانت زي ما هي بلس derivative الكوسيكانت احنا عارفين نيجاتيف كوسيكانت واي كوتانجنت واي بس تايمز مين بقى؟ derivative الواي لان دي مش انا بعمل with respect to x يبقى دي واي دي اكس. اوعى تنسى الحته دي. طيب is equal to ده مين كله؟ ده derivative second تايمز فيرست يبقى تايمز اكس is equal to نفس الكلام هكرره derivative الواي هتبقى دي واي دي اكس تايمز السكند يبقى كوتانجنت اكس بلس derivative الكوتانجنت حد فاكرها؟ ايوه صح يا عم احمد مظبوط الكوتانجنت بنيجاتيف كوسيكانت سكوير نيجاتيف كوسيكانت سكوير. طيب بس دي في اكس فعادي مفيش مش هعمل ديريفيتيف للاكس بقى تايمز واي يبقى تايمز السكند تايمز الفيرست اسف. طيب بعد كده اعمل سمبليفاي يبقى كوسيكانت واي ماينس كوسيكانت واي كوتانجنت واي في اكس عندها اهي يبقى احطها في الاول هنا. بعد كده دي واي دي اكس is equal to cotangent x دي واي دي اكس ماينس عندي كوسيكانت سكوير اكس واي يبقى اكتبها واي كوسيكانت سكوير اكس. بعد كده احنا اتفقنا على ايه؟ اي حاجه فيها دي واي دي اكس هكتبها في سايد يعني دي مع دي هجمعهم مع بعض. طب والتانيه اللي مفهومش بقى هخليهم في سايد تاني. طب مين اسهل لي؟ انا عندي دي نيجاتيف اوديها الناحيه التانيه دي بالايه؟ بالبوزيتيف يبقى هنقل دي ودي بالنيجاتيف اوديها من الرايت سايد للليفت سايد بالبوزيتيف. طب يبقى اللي هكتبه ايه؟
طيب انا ممكن اكتب دي الاول عادي، يبقى هكتب كوسيكنت واي بلس واي كوسيكنت سكوير اكس، يبقى انا جبت دي هنا ايكوال، هنقل دي الناحيه الثانيه، بس دي في الناحيه اليمين زي ما هي كوتانجنت اكس دي واي دي اكس زي ما هي. طب ودي بالماينس هنقلها بلس، بعد كده اكتب الباقي اكس كوسيكنت واي كوتانجنت واي دي واي دي اكس. احنا قلنا بناخد مين كومن بقى؟ الدي واي دي اكس اللي قدامي دي، عشان انا عايز افصلها، عايز اعمل سيبريت ليها. طيب يبقى هاخد اللي قدام، هاخد الدي واي دي اكس في الاخر عادي مفيش مشكله، وافتح تو براكتس، هتبقى مين؟ كوتانجنت اكس بلس اكس اهو اللي بقى قدامها اكس كوسيكنت واي كوتانجنت واي. طب وده هكتبه زي ما هو بالظبط مش هغير فيه حاجه، بلس واي كوسيكنت سكوير اكس. طب احنا عايزين مين دلوقتي؟ عايز دي واي دي اكس، عايز دي، يبقى لازم اعمل ديفايدد اللي قدامها. احنا قلنا البعيد ديفايد القريب، يبقى دي واي دي اكس از ايكوال مين اللي جنبها؟ تكتبها تحت، ارميها تحت على طول، كوتانجنت اكس بلس اكس كوسيكنت واي كوتانجنت واي. طب واللي بعيد هكتبه في النوميريتور عندي كوسيكنت واي بلس واي كوسيكنت سكوير اكس. يبقى انا بعمل خطواتي بالراحه عشان اقدر احصل على الفاينل ريزلت اللي انا عايزها. طيب اكزامبل تاني نمبر 3، اما يجي يقول لي برضه find dy dx for مين بقى؟ مثلا اي حاجه y over x plus x over y is equal to a. طبعا انا عارف ان a constant، طبعا x not equal 0 y not equal 0. طيب انا هنا في fractional form، ايه الاسهل طريقه بالنسبه لي؟ ان انا اتخلص من الدينومينيتورز اللي عندي. يبقى اول خطوه عشان اجيب دي واي دي اكس هنا بسهوله اعمل ملتبلاي باي اكس واي. فلما اعمل هنا ملتبلاي اكس واي وملتبلاي اكس واي وملتبلاي اكس واي هيبقى شكل البروبلم ايه بقى؟ هيبقى الاكس كانسل وذ اكس تبقى واي سكوير، بلس الواي تكنسل مع الواي يبقى اكس سكوير، وهنا ايه اكس واي. اعتقد بقى ابسط من الاول. طب اخد دي دي اكس للتو سايدز، يبقى دي دي اكس للواي سكوير، احنا قلنا 2 واي دي واي دي اكس، بلس طب الاكس سكوير بالنسبه لاكس يبقى 2 اكس بس. طب الاي اكس واي يبقى ده برودكت على طول، بس الاي كونستنت هاخدها يا مع الاكس يا مع الواي اللي يعجبك. هاخدها مع الاكس طبعا افضل، يبقى ديريفيتيف الاي اكس هتبقى بايه؟ تايمز السكند بلس الديريفيتيف الثانيه اللي هي دي واي دي اكس تايمز الفيرست اللي هي اي اكس. طب برضه انا مشكلتي ان انا عايز افصل الدي واي دي اكس مع بعض، يبقى هنقل ده الناحيه الثانيه واجيب ده مكانه، بس اما اغير السايد بغير الساين، يبقى اي اكس دي واي دي اكس ماينس 2 واي دي واي دي اكس. طب والليفت سايد هيبقى 2 اكس ماينس اي واي، هجيب ده الناحيه دي بالنيجاتيف، يبقى بقى عندي 2 اكس ماينس اي واي ايكوال مين بقى؟ مين اللي متكرر عندي؟ احنا قلنا دي واي دي اكس. طب خدها كومن بقى يا وحش، يبقى دي واي دي اكس هيبقى الباقي عندي مين؟ اي اكس ماينس 2 واي. طيب انا عايز دي واي دي اكس بس، يبقى اعمل ديفايدد ده اللي جنبه، يبقى الدي واي دي اكس احنا قلنا بيساوي البعيد على القريب، اللي جنب الدي واي دي اكس دايما نكتبه تحت، اوعى تنسى وتكتبه فوق، يبقى 2 اكس ماينس اي واي. يا رب نكون فاهمين اللي احنا بنتكلم فيه. مسألة أخيرة عشان نفهم أكتر الإمبليسيت ديفرنشيشن نمبر 4. find dy dx for مين بقى؟ for sin 2x cosine 2x equal 3 over 2y آسف. cosine 2y equal
is equal to 3 over 4. طيب انا عندي دي بسيطه sin 2x cosine 2y product، يبقى انا هاخد دي x للتو سايدز. ماشي. derivative first times second. derivative sin cosine 2x. طب في derivative الانجل 2 في الثانيه، يبقى ده derivative الاولى كله، في الثانيه cosine 2y، يبقى دي الثانيه بلس. طب الديريفيتيف الثانيه الكوساين نيجاتيف ساين 2y. طيب في ديريفيتيف ال 2y ايوه جدع يا عم احمد، يبقى 2 dy dx. تمام. يبقى ده كل ده ديريفيتيف السكند، يبقى ديريفيتيف ذا سكند تايمز فيرست، يبقى تايمز مين؟ ساين 2x. طيب ديريفيتيف 3 اوفر 4 كونستانت دي هبله خالص عبيطه كده، يبقى بزيرو. طيب يبقى ديريفيتيف الكونستانت بزيرو. طب بعد كده اعمل سمبليفاي، يبقى 2 كوساين 2x كوساين 2y ماينس هنا ايه اللي بره؟ يبقى انا عندي 2 وساين 2x ساين 2y، يبقى ماينس 2 ساين 2x ساين 2y dy dx is equal to 0. انا عايز افصل دي لوحدها، هي بالماينس نقلها بالبلس، يبقى هحط ايكوال هنا وانقلها الناحيه الثانيه، يبقى هيبقى 2 ساين 2x ساين 2y dy dx. طب وفين الليفت سايد؟ هي ده، يبقى 2 كوساين 2x كوساين 2y. طب وبعدين هعمل ديفايد على ده، يبقى الدي واي دي اكس هتبقى ايه؟ يا عم محمد قول. هتبقى 2 كوساين 2x كوساين 2y اوفر 2 ساين 2x انت ساين 2y. برافو يا عم محمد. طب هل في حاجه لايك تيرمز اب اند داون؟ انت عندك كوساين 2x وتحت ساين 2x وفوق كوساين 2y وساين y. طب انا ممكن احولها لشكل تاني. انا عارف ان كوساين اوفر ساين ايكوال 2 كانسل، وكوساين اوفر ساين هي كوتانجنت 2x. طب وكوساين اوفر ساين خد بالك ده 2x زي 2x و2y زي 2y. اصحى يا عم احمد انت والحاج محمد، كوساين 2y على ساين y يبقى تبقى ايه؟ تبقى كوتانجنت 2y. طب لو كتبتها كده بس عادي كوساين 2x كوساين 2y اوفر ساين 2x ساين 2y كوريكت صح. بس انا كده استفدت من ايه؟ من الايدنتيتيز اوف ذا trigonometric functions اللي انا درستها في الصف الاول الثانوي. اتمنى ان احنا نكون استفدنا النهارده، والى لقاء اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.